الترجي ينتصر بشق الأنفس على تونجيت السنغالي في أول لقاء لي في كأس إفريقيا للأندية البطلة. ثم عديد من التساؤلات في الخطة التكتيكية، في النتيجة، في اختيار اللاعبين. أشياء غريبة وعجيبة صارت اليوم في تشكيلة الترجي الرياضي التونسي. هذا اللي باش نشوفوه اليوم بعد قليل. عالسلامة، مرحبا بكم. قبل الدخول في اللقاء نرجو المشاهدين في كورة نيوز الاشتراك فورا قبل الدخول في اللقاء. تو انتم تشاهدوا فيه على اليوتيوب، تحتها فما سابوني. نرجو من كل المشاهدين يشتركوا في القناة، هكاك يوصلوا في أسرع وقت ممكن فيديوهاتي. ندخلوا مباشرة في اللقاء. الترجي الرياضي التونسي دخل بخطة 4-3-3، وكما العادة وكل مرة معين الشعباني يخسر وقت كبير. شوط كامل أول خسروا معين الشعباني في اختياراته التكتيكية واختيارات خاصة اللاعبين. معين الشعباني شفناه اليوم أثر بالفكر متاعه، أثر كثيرا على مستوى الترجي، على التشكيل. نحسوا فما شلل كامل على تشكيلة الترجي الرياضي التونسي. نشوفوا الشعلالي دخل أساسي اليوم، وكل مرة وحكيت في الفيديوهات السابقة وما نحبش نعاود كل مرة، حتى المشاهدين يقولوا بالكش الفيديو قاعد يتعاود. لا لا، نقول للمشاهدين راهو هذا فيديو جديد، لكن كل مرة نعاود ونقول أنا مانيش ضد لاعبين معينين، لكن نحب اللاعبين يتحطوا في الأماكن نتاعهم. يعني واحد كما الشعلالي لم يتطور من اللي مشى لتركيا ورجع للترجي الرياضي التونسي، عنده مدة. الشعلالي واحنا نعرفوا إنسان بيفو والا لاعب ارتكاز يلزم يكون عنده يتحسن من شهر لشهر والا من موسم لموسم. يلزم يعني ما فيهاش مشكلة برشلونة وما ادراك هو بوسكيتش كان احسن لاعب في برشلونة في وقت تشافي، في وقت اللاعبين الكبار. توا الاكبر مشكل توا بالنسبة للكومان وبالنسبة لبرشلونة هو بوسكيتش، باش نفهموا قيمة لاعب ارتكاز. يعني انا مش نزيد نحكي اكثر على الشعلالي، هذا انا حبيت نقول ما تنجمش تصنع هجمه بالشعلالي. الشعلالي تدخله كي تلعب الاكستيريور وتبدا رابح وتحب تحافظ على النتيجه، هكاك تدخل الشعلالي بالطريقه هذيا. الترجي لن يتطور وسط الميدان. قوه الترجي الذي التونسي من قبل مع طارق ذياب، عايد الحمروني وغيره هو الوسط الميدان. كي نشوف انا الطريقه هذيا بصراحه يعني نقول احنا وين اشبيه المعين الشعباني يلعب في الترجي الذي التونسي. اخي مش فاهم حجم الترجي، قيمه الترجي الذي التونسي. ونزيدوا نشوفوا المرزوقي دخل اساسي، خسر مرة أخرى الشعباني في الشوط الثاني تغييرات. المرزوقي قلنا ماهوش في حجم الترجي، أوكي جبته كذا منه ومنه، لكن طلع ماهوش في القيمة وماهوش في الفورمة الموجودة. بنك الاحتياط ولا بيعه، أنت باعت بالصغير. علاش ايش قاعد يعمل هالمرزوقي هذا في الترجي الذي التونسي؟ يعني ممكن كان لاعب قبل، كان ما نعرفش كان ممتاز ومش ما نعرفوش برشا المرزوقي، لكن اللي قاعد نشوف في الأشياء هذه يعني بصراحة كيفاش يعني فريق تونغيت السنغالي فريق ضعيف تصير بالطريقه هذه في رادس. نعرف الترجي الذي التونسي خاصه الاداره قاعده تخدم على روحها، لكن الاداره لازم تكون اكثر احتراف. لازم كما لاعب كره قدم ماهوش قاعد يوري، ماهوش قاعد يلعب، لازم تكون فما يعني كما نقولوا دي ديسيزيون ضده. يعني الاداره لازم تكون محترفه اكثر مع معين الشعباني في اختياراته، مع برشا حكايات. مادام هما يعني يقولوا الممرن يلزموا يقعد، دونك يلزموا يتحسن، يلزموا هذايا لا شك فيه. تزيد البدري حكيت حتى في فيديو تاعي السابقه، وراه فيديو جديد هذا ماهوش فيديو قديم. قلت البدري لاعب ممتاز، راني ما نقصش من قيمه البدري لاعب ممتاز. كي كان يلعب في فرنسا في الفتره اللي عداها في الترجي التونسي. تو البدري ملي مشى للبطوله السعوديه، وحتى قبل ما يمشي للبطوله السعوديه كان مع الترجي. فما نهايه البدري، يعني البدري اصبح لاعب باش اعطيت حتى مثال قبل على كريستيانو رونالدو. احسن لاعب كريستيانو في العالم مع ميسي بطبيعه الحال، لكن في وقت معين كريستيانو ما عادش ينجم يقدم. كريستيانو ولا يحتاجوه في منطقه 18 متر على كورنير، على كوفرون، على قذفه على 20 متر 30 متر. هذه قوه البدري وين موجوده توا. البدري حتى كي باش يرجع في الفورمه ما عادش ينجم يلعب جناح، ما عادش البدري يكركر الكره، ما عادش يدخل البينتري، هذا كله ما عادش. بدا نرزن، يعني ما نحبش نقول افلاس، لكن بدري قوي في وقت 18 متر، ويلزم بدري يرجع للفورمه. والفورمه ماهيش قال لك جاء حاضر. شنو جاء حاضر؟ معناها راهي الكره يلزمها الفيزيك، وابار اللياقه البدنيه يلزم اللقاءات مع بعضها. البدري عنده 6 8 شهور ما يلعبش، يجي يلقى روحه في كاس افريقيا، وحتى كنت الفريق ضعيف ما لقاش روحه البدري. هذاك علاش نحن ما نحبوش نقولوا البدري سيء، ماهوش سيء. البدري فنان، لكن كبر في العمر، يلزم يقدر روحه البدري، ويلزم الاداره تقدر ايش قاعده تعمل. البدري يلزم يدخل في الشوط الثاني او يلعب
يلعب راس حربه. انا شفت يعني جابت عبد البسيط وجابت توقيت لاعبين 9 كلاسيكيين. البدري ممكن تولي عنده مشكل كبير باش ينحي بلاصته مع اللاعبين هذوما، اما يلزم يعرفوا يستغلوه. الخطه يلزم كي دخلت بها قلت الترجي دخل 4-3-3، ينجم الشعباني كان هو يعني يفكر شويه الخطه هذه مش ماشيه في الوقت الحاضر مع وسط الميدان مع الظروف هذه، ينجم يكون 4-2-3-1، ينجم يلعب 4-4-2 هكاك يتاقلم مع اللاعبين. فما مشكل فما مشاكل كبيره في الشيء هذا، وهذاك علاش قلت كل مره الشعباني يخسر في التغييرات ويلزم يرجع في الشوط الثاني. نفس الشيء اللي قاعد يصير مع الاهلي المصري مع موسيماني، يهبط تشكيله ومن بعد يفيق اللي هي غلطه ويخسر تغييرات. وهذا اللي صار في الشوط الثاني. الترجي التونسي نقعدوا في الشوط الاول قبل ما ندخلوا في الدقيقه 32 خطا كبير من حمدي النقاز. انا نعرف ظهير ايمن كي يعمل خطا في تمريره يعمل فوت تو سويت، يعني فوت تكنيك، يعني لازم يوقف اللعبه يتصرف خاطر فما تولي مرتده. وهذا اللي صار. حمدي النقاز يعني راجع يتفرج، يعني جات كونتر اتاك مرتده، غياب تام للدفاع الترجي التونسي، يعني لا اللاعبين المحور ما فما حتى حد يزيد تجي حتى سي شتي في اللوتر كوتي، يعني ما دخلش. ما نشوفوا قاعدين نشوفوا في الهدف الاول ما دخلش، يعني ما عملش ما تبعش المحور الدفاع. يجي رقم 7 من تالي ويسجل الهدف الاول، وحكيت عليه في الفيديو السابق. رقم 7 احسن لاعب في تونغيت السنغالي، فريق متوسط. تونغيت السنغالي ماهوش فريق كبير يعني، وهذا اللي ظهر بصراحه، لكن ماهيش قوه تونغيت السنغالي، هو مستوى المتذبذب نتاع الترجي التونسي. وكما قلت المشكل اخر اصبح في الترجي التونسي خاصه في الدفاع تحس الظهير الايمن والظهير الايسر ما همش يعني منضبطين، زيد فمش انضباط جمله. فما المحور قاعد يعمل اللي عليه بصراحه، هذيك حدود الله. لكن كما نجم نقولوا بدران يعني قيمه ثابته مع توغاي قاعد يتاقلم، خاصه توغاي ويحب يلعب بالكره اللوطه، وهذا مهم في الترجي التونسي. يبقى وسط الميدان مشكله كبيره اخرى في تشكيله الترجي التونسي، خاطر كما قلت التغييرات اللي قاعده تصير بورديل، تصير مشكله كبيره في وسط الميدان نتاع الترجي، وهكاك ما عادش تولي فما هجومات وما عادش نجموا نتفرجوا حتى في لعب، وتظهر تشكيله غالطه ويظهر اللاعبين ما همش حاضرين. لكن هي الخطه غالطه، وهي كي تحط لاعبين ما همش في بلاصتهم يصير المشكل هذايا. الملاحظ في الشوط الاول دخول بن رمضان تحسن نوعا ما الترجي الرياضي، عادي مع كوليبالي مع بن رمضان الناس تحذق تحط كره لوطه بطبيعه الحال. هذه الكره كي تعطيها حق تعطيك الكره، يعني ماهوش سحر الكره، يعني يلزم نعطيه له كل ذي حق حقه. انت تحب تلعب كره لازم تلعب للاعبين اكثر تكنيسيان في وسط الميدان باش تخرج كره نظيفه. وسمس الترجي من قبل عندنا معلول، فما طارق ذياب، فما علي بن ناجي، ناس تعرف تلعب كره. هذاك علاش يلزم تمشي تنتدب لاعبين وسط ميدان، او الشعباني يلزم يهبط التشكيله صحيحه. بالنسبه للشوط الثاني كما العاده قبل ما ندخل في الشوط الثاني قلت 1-0 لتوقيت سنغالي. يعدل الترجي الرياضي التونسي والحمد لله، عدل الترجي التونسي هكاك، رجع في اللقاء ورجع يعني قيمه الترجي وعمل 1-1 في رادس، وهذا حفظ ماء الوجه. في الشوط الثاني الترجي التونسي دخل كالعاده ماهوش في فورمه يعني، ونفس الشيء مش ناخذ نعاود كل مره يعني، وخسر هكاك تغييرات. ولا الشعباني يعني دخل وقتها في التغييرات نتاعو فيها الصحيح وفيها الغلط. حتى التغييرات كي نشوف ان الفادع التوا يلعب فيه جناح، احنا قلنا الفادع واكتشفناه، اكتشفته بصراحه ما في باليش ان الفادع حسب الصحف وحسب ما نقرا احيانا شفت الفادع اللي هو كي كان صغير كان يلعب يعني ظهير ايمن. هذا الطفل اللي لعب اخر مره كي لعب مع الترجي التونسي السيد ضد شكون، ضد النادي الرياضي بنزرتي، يظهر لي يلعب ظهير ايمن. عجبنا بالكدا، الناس الكل اشادت بمردود الفادع لازم يقعد ظهير ايمن. نشوفه في النقاز قاعد يعمل يعني كما قال المذيع، يعني ساعات نتحسروا على ايمات الدربالي. الفادع ظهر مدافع ايمن قوي وقصير القامه وربيد، ويطلع ويرجع ويعرف ما له وما عليه، وهذا اللي يلزم يحطه في عين الاعتبار الشعباني. والشعباني نبقى باهت انا هو مدافع حقه يعني يفهم المدافعين يعني اكثر منا نحن يعني كفنيين يعني، عاش مع المدافعين يعني بصراحه. يعني الفادع دخلوا يعني كما نقولوا إليي ولا جناح خاطئ يعني، في وسط عندك مجموعه على بنك الاحتياط قويه من المهاجمين، عندك الشوا، عندك برشا حكايات.
هذاك علاش كما قلت دخل عبد البسيط في الشوط الثاني. ونقطة مضيئة لهذا اللاعب، صحيح الخنيسي ما ظهرش برشا اشياء اليوم، لكن الخنيسي ماهوش سيء بصراحة، ما فماش مدد من تالي. كيفاش تحبوا الخنيسي؟ ماهوش ميسي الخنيسي يجي يهز كرة من تالي ويجبد بالناس الكل ويمارك، هذا مستحيل. كرة ما فما جوار او اثنين في العالم، فهمتني؟ حتى الجوارات اللاعبين اللي يعرفوا يعني عندهم المراوغات وغيره ما عادش يلعبوا الكرة، ولات كنترول باس، ما عادش الحكايه هذه يعمل فيها. تو مازال كان ميسي وكاو ينتهي الامر، الكرة كنترول باس. يعني يلزم كل واحد يشد بلاصته، كل واحد يعني بصراحه برشا اشياء يعني يلزمها تصليح. وكما قلت نرجع بحكم بالرمضان كما قلت قيمه ثابته في ساقيه، توزيعه ممتازه الى عبد البسيط هذا الغاني يسجل الهدف الثاني. صحيح الحارس المرمى يعني طاح او صار خطا من حارس المرمى، احنا ما يهمنوش، لكن اللي كنشوفوا عبد البسيط كي يطلع الطلعه هذيك حتى كان موجود الحارس هدف يتسجل، يعني مهما كان يعني يسجل الهدف الثاني. هكاك الترجي الذي ينتصر. بعد كما قلت صارت تغييرات صحيحه خاطئه. شفنا اول مره اللاعب الاجنبي الثاني توغيت، هذا اللاعب قوي، شفناه في الفيديوهات في اليوتيوب، يعني عنده ما يقول في روحه، لازم يدخل في اسرع وقت ممكن. يلزم الترجي الذي التونسي يقوم بعده لقاءات وديه، خاصه نحن نعرف البطوله واقفه، يلزم يلعب السيد هذا حسب تصوراتي انا وحسب ما قاعد نشوف في وسط الاداره. يعني هي انا مانيش معاه او ضد معين الشعباني، لكن انا نحكي على الكره اللي نشوف فيها توا. انا حسب ما نشوف الاداره تحب تخلي معين الشعباني، نحن نحكيو على الضوء هذايا، وحسب هالظروف هذيا حسب ماني قاعد نشوف اللي الترجي الذي التونسي باش يتحسن في الهجوم. الترجي الذي عنده توقيت، عنده الهوني، عنده عبد الباسط، عنده البدري، عنده مزيان، فما اختيارات كبيره. يلزم يرجعوا من الاصابات، هكاك الترجي نتصور باش يكون احسن فريق في الهجوم. نقول في الهجوم في افريقيا، خاطر قاعد نشوف الاهلي شفاها، قاعد نشوف في الزمالك، قاعد نشوف في مازامبي. الترجي عنده احسن خط هجوم، اما يلزم يعرفوا يستغلوه في الخط الهجوم نتاع الترجي الذي التونسي. لكن وسط الميدان سيء الى يومنا هذا، الدفاع سيء بالظروف هذه. حتى كي يكون عندك خط الهجوم قوي راك تقبل اهداف وتنجم حتى ضد الزمالك ما كانش اقوى من الترجي الرياضي في الموسم الفارط، لكن بمرتدات اخطاء دفاعيه من اليعقوبي ومن الظهير الايمن والايسر ومن الحارس المرمى. يعني الترجي الرياضي خسر لقاءات، يعني كانت تنجم حتى يوفى 0-0 او في الاخر تسجل هدف الترجي الرياضي، يعني تنجم كما نقول بلغه الكره تسرق الماتش، لكن ما خلاتش الاخطاء هذه يخلي الترجي الرياضي يرجع في اللقاء. هذاك علاش حبيت نقول اللي حتى كي باش يتقدم الهجوم الاخطاء اللي تنجم تصير هذه اخطاء قاتله اللي قاعد تصير فيها الاظهره نتاعنا، خاصه ووسط الميدان مش واضح. هكاك عندك صحيح مهاجمين، نرجع حبيت نعاود مره اخرى، المهاجم راه مش باش يرجع وسط الميدان ويجبد، لازم فما ناس مدد من تالي، هذا مشكل لازم تتوضح حتى لجمهور الترجي الرياضي التونسي. الترجي بالمجموعه نتاعو عنده فريق ينجم يهز حتى كاس افريقيا بصراحه. كي نشوفوا الزمالك كيفاش لعب البارح او قاعد نشوف فيهم انا حتى في البطوله، ولا حتى الاهلي المصري كي مشى لكاس العالم عنده برشا مشاكل، عنده مشكله في الممرض نتاعو، عنده مشكله في الخطط التكتيكيه، لكن يبقى الاهلي المصري عنده لاعبين ممتازين. هذاك علاش في كل الاروقه عندك البنون، فما افشه، فما لاعبين جونغ لاعب قوي في الوسط الميدان، وعندهم مهاجمين خاصه بواليا يلعب راس حربه، يعني عندهم لاعبين مميزين. الترجي الرياضي التونسي حبيت نرجع نقول اللي هو حتى هو فريق قوي، لكن يلزم الانضباط، ويلزم خاصة تكون الأمور يلزم ترجع الثقة وتجمع الروح، ويلزم ال11 لاعب يهبطوا الأساسيين يلزم يكونوا واضحين، هكاك ما تخسرش تغييرات في الشوط الثاني. يوصل عمل تغييرات في الشوط الثاني وما لقاش حتى يعني استوفى التغييرات، ولعب الترجي الرياضي ناقص في كمل المقابله ناقصه. تصوروا انتم الترجي كان جاي يلعب كونتر الزمالك ولا الاهلي تكمل لها ب 10 لاعبين، ماذا سيحدث للترجي في الوقت هذاك علاش الحمد لله الترجي لعب كونتر توغيت السنغال في الوقت هذايا مع شويه مقابلات في البطوله. نتصور هكاك الترجي ترجع الفورمه، ويلزم الشعباني يحل الخبزه نتاعو ويرجع يفيقنا في الامور هذيا، وهكاك الترجي يرجع لسالف عهده ويرجع هو لافريقيا يعني بالصحيح. يعني ما نحبوش يعني كلام في الصحف فقط، نحبوا الكاس افريقيا هذه. هكاك الترجي ينتصر ويحقق النقاط خاصه في المجموعه هذه الصعبه مع الزمالك ومع مولوديه الجزائر، ولازم تخرج اللولو هكاك تكمل المشوار نتاعك في كاس افريقيا. توا ننهي
الحلقة متاعي. حبيت نقول للناس اللي تتفرج فيا ما تنساش باش الاشتراك في القناة، باش نحلل الدوري الإسباني إن شاء الله غدوة، وخاصة الافيش الكبيرة يوم الثلاثاء، برشلونة باريس سان جيرمان، نيمار عنده إصابة، مبابي يعني وميسي. هل برشلونة باش يرجع ويظهر برشلونة اللي هو عاد من بعيد، وبرشلونة باش يرجع الثقة في كأس الأوروبية، أم نهاية برشلونة ونهاية كومان ونهاية الاختيارات نتاع كومان؟ وهكاك نشوفوا المدربين هما يحكموا حتى في تاريخ الفرق، خاطر المشكلة كبيرة، لازم تلقى مدرب ولاعبين باش تبني به الكرة الصحيحة. توا مبقى كي نقول لكم في الأمان، لا ننسوا الاشتراك مرة أخرى في كورة نيوز. بسلامة، في الأمان.